انا كنت نزلت اخر فيديو ليه يا جماعه بيتكلم عن واقعة حسين الشحات والحبس المقرر ان هو ممكن كمان يتحبس وتوصل لمرحله العقوبه الماليه كبيره. فوجئت طبعا لقيت بعض الناس المعلقين يعني بسم الله ما شاء الله نزلوا كم من الهجوم، وذلك بسبب يعني ايا كان بقى الانتماء او التعصب والمساله دي، ويقول ان دي واقعه رياضيه لا تخص تماما الحبس وتخضع لقانون الرياضه وتخضع قانون الرياضه وانت بتهري وانت بتعمل وانت مالكش فيها وكميه هجوم غير طبيعيه. لكن عايز اقول لحضرتك حاجه ابو العريف، ومين اللي قال لك ان قانون الرياضه ما بيحبس؟ بيحبس يا حبيبي. نص ذلك يدل لذلك نص الماده 85 من قانون الرياضه اللي تخص واقعة حسين الشحات كمان بسبب السب والقذف والاهانه والكلام دوت بتنص الحبس مده لا تزيد عن سنه. واديني منزل لك الصوره انت شايفها اهو. فقالت بعد اذن حضرتك قبل ما تتكلم تسال، ودي مشكلتنا في مصر. مشكلتنا الحلاق بيبقى دكتور والمهندس بيبقى محامي وكل واحد بيفتي واللي مفيش فيه. ربنا قال لك واسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. اسمع كلام ربنا عز وجل واسال اهل الاختصاص وما تفتيش.